مع التقلبات الجوية ودخول فصل الشتاء وانتشار الأمراض والأوبئة، يتعرض الأطفال لنزلات برد وإنفلونزا باستمرار، ويعتبر السعال من أبرز هذه الأسباب. ولمعرفة العلاج ينبغي علينا معرفة سبب ذلك: التهاب القصبات الهوائية، الكحة، البلغم، الالتهاب الرئوي، حساسية الصدر، مشاكل الأنف، التهاب الحنجرة، النزلات الفيروسية من كورونا وإنفلونزا. أما عن العلاج، إذا كان الطفل أقل من 6 أشهر سواء كانت كحة أو سخونية، يجب فورا أن تذهبي به إلى الطبيب، لأن الرضيع مناعته ضعيفة ولا يتحمل. أما إذا كان فوق 6 أشهر، فأفضل علاج للسعال هو الرضاعة الطبيعية وشرب السوائل الدافئة، ومن أحسن هذه السوائل شوربة الدجاج، فهي مغذية للطفل، كذلك ترفع مناعته، بالإضافة أنها غنية بالبروتين، وغير ذلك هي تبلع بسهولة. هذه الوصفة صالحة من 6 أشهر لفوق، جد فعالة للسعال. أما إذا كان الطفل أكثر من سنة، فأحسن علاج له هو عسل النحل نصف كوب ماء دافي زائد ليمونة، وهذا مشروب خرافي للكحة. العمر هنا يكون أكثر من سنة مثل ما ذكرنا. كذلك وصفة ثانية، حبة لفت نعمل بها فراغ من الوسط بالملعقة، ونضع فيها ملعقة سكر، نتركها إلى اليوم التالي لتقدم للطفل، ومن الأحسن شربها على ريق، يعني لم يأكل شيء قبله. لكن هناك حالات قوية، مثلا ينقطع نفسه وهو يسعل، عنده أعراض لفترة طويلة لا تتحسن من العلاج، هنا يجب تدخل الطبيب فورا لكي لا يسوء وضعه. أما إذا كانت كحة عادية غير مسبوقة بالأعراض المذكورة قبل، فهنا ممكن أن تعالج في البيت، سواء كان دواء أعشاب أو دواء من الصيدلية، هذا إذا كانت معقولة. ولو كان الطفل يدرس، من الأحسن أن لا يذهب، أولا لكي يرتاح، وثانيا ليمنع العدوى عن زملائه. نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من الفيديو، ادعمونا بلايك وشير، ولا تنسوا أن تشتركوا في قناة الأميرة داني.